Recording in progress. مرحبا بكم مشاهدينا ومستمعينا في معرض الكتاب أبو ظبي من الجناح الألماني. نرحب بكم ونرحب أيضا بضيوفنا في عنوان هذه المحاضرة التي تعنى بالكتب الإلكترونية في زمن الجائحة، هي جائحة كورونا. تمثل الكتب الإلكترونية أحد القطاعات النشر الأكبر تأثيراً والأكبر نمواً خلال جائحة الكورونا، بينما هذا حقيقي طبعاً في العالم الغربي، ولكنه أكثر تأثيراً في العالم العربي، حيث يتم بيع الكتب بالأساس في معارض الكتب مثلاً زي أبو ظبي والشارقة ودبي وباقي المعارض في الدول العربية. بما أنه المعارض أغلقت بسبب الجائحة، فكان البديل بيع الكتب الإلكترونية من ناحية الناشرين. بما أنه تواجهنا أسئلة كثيرة على كيفية التطورات في قطاع الكتب الإلكترونية، من هم الفاعلون الرئيسيون، من هم أهم القراء، أي أجهزة سيستخدمها الناس في عملية القراءة، وهل تغير ذلك أثناء الجائحة. أيضا سوف نتناول مع ضيوفنا الكرام المياه لمجريها. أود أن أرحب معكم بالسيد ينس كلونغ غفر، اللي هو مؤسس شريك في شركة بوك واير الألمانية، وأيضا المدير التنفيذي لها. شركة بوك واير للتكنولوجيا النشر الرقمي هي شركة متخصصة في تسويق الكتب الإلكترونية والكتب الرقمية المسموعة والمنتجات المطبوعة بناء على الطلب في كافة قنوات البيع القائمة والناشئة على مستوى العالم. تتعامل الشركة مع أكثر من 2000 دار نشر حول العالم، توفر لها أكبر شبكة توزيع في العالم. طبعا احنا بنحكي على الكتب الإلكترونية والصوتية. طبعا كمان دانكشن يانس، شكرا جزيلا آخر من سوريا الحبيبة السيد قاسم التراس، اللي هو مالك ومدير دار نشر الرواد ومدير وكالة ISPA، كما أنه هو عضو في اتحاد الناشرين العرب. أهلا وسهلا فيكم، وشكرا لقدومكم ومشاركتكم في هاي الندوة المهمة جدا. إذا حابين تضيفوا على التعريف يانس وقاسم، ومن بعدها Thank you, Bilal, very much for the invitation and the introduction. I think you covered how ebooks emerged during the pandemic. Thank you so much. شكرا جزيلا يانس. طبعا احنا المستمعين والمشاهدين راح تسمعوا طبعا الترجمة لما يانس يتحدث، ترجمة اللغة العربية، وطبعا احنا يعني استاذ قاسم وانا راح نحكي بالعربية. تفضل استاذ قاسم. شكرا معكم، شكرا لهذه الاستضافة، وإن شاء الله نقدر نضيف معلومات قيمة تستفيد منها جميع الحضور إن شاء الله. شكرا جزيلا. شكرا لحضورك يانس. خلينا نبلش بالعنوان الرئيسي. كيف كان بيع أو كان في تحول ببيع الكتب الإلكترونية في زمن جائحة الكورونا؟ Pandemic started and when the physical stores were closed. So it was spring last year, and on top of it, of course, many people couldn't go to work, so they had to take care of their kids and families. So I think we all know it's been a very complicated situation. So, and that immediately, of course, led to a big demand in digital media. So looking, of course, putting aside all the dramatic consequences of the pandemic, but just looking at the digital business effects, it was incredible what was going on, because we had, I can give you some numbers from the German market and also from the Spanish and Brazilian market, what are
different market. So the German market is certainly the most mature market. So we could immediately see in download sales a very big increase of 26 to 30% overall. But looking at certain categories like juvenile and young adult fiction, we had sales doubling and tripling their kid. We all thought. So we also had the moment of physical bookstores being opened up again for a certain time in the pandemic due to some decision of politics. And of course, this was a big moment also for the German publishing industry, because it made clear that also politics consider reading and bookstores as relevant for for basic needs. You could certainly argue whether reading is more important than going to a grocery store, but this, I think, made books and reading pretty present in everybody's mind. And also, due to the closed schools, there was a big demand for school materials because I have to say our education system wasn't very well prepared to go digital all of a sudden. And so I think people really considered reading as a very, very good alternative. And that's very good news, I think. مثير جدا. نعم، أخبار ممتازة للناشرين ولمنصات النشر الإلكتروني. أتحول الآن لأستاذ قاسم، أعرض عليك نفس السؤال. كيف رأيت، كيف طبعا تعاملت أيضا بسوريا وبالعالم العربي وتأثير الكتب الإلكترونية في زمن جائحة الكورونا؟ اوكي، انا اسف استاذ بلال، ممكن بس تعيد لي السؤال لانه انا طبعا حولت على اللابتوب. أنا مجبور أنوه لمشاهدينا ومستمعينا إنه طبعا في انقطاعات بالكهرباء في سوريا الشقيق، عاد ممكن إنه تكون في خلل معين بالبث. وشكرا طبعا كمان مرة لأستاذ قاسم. سؤالي هو كيف رؤيتك وكيف كان تجربتك، أو كمان إذا في ممكن مجال لمعلومات، هل كان في تحول للكتب الإلكترونية في زمن الكورونا؟ هل رأيت من خلال الناشرين وطبعا من خلال كمان داركم الكريمة تحولات أو تغييرات خلال السنة ونص تقريبا الأخيرة؟ الحقيقة كان في تحولات كبيرة، يعني تغييرات كبيرة خاصة يعني الدفع الهائل اللي كان باتجاه العالم الافتراضي بنتيجة ما حصل في بالنسبة لجائحة كورونا. فأنا لو تسمح لي أشارككم الفايل باوربوينت، هشرح فيه يعني مجموعة من الأمور اللي حصلت خلال كورونا. لو تعطيني شير. كان الأدمين بس يعطيني شير سكرين من فضلك. بنطلب من التقنيين إنه يدخلوا الباوربوينت العرض تبع أستاذ قاسم. تفضل أستاذ قاسم. على كل أنا اللي بدي أقوله خلال الفايل الباوربوينت عدة أمور أهمها. العالم العربي اتجه باتجاه الكتاب الإلكتروني بشكل يعني كبير جدا، لكن مع الأسف الاتجاه كان اتجاه يعني فقط وعي باتجاه الكتاب الإلكتروني وأهميته. الاتجاه كان من طرفين، من طرف الناشر العربي ومن طرف القارئ العربي. من طرف الناشر العربي يعني اللي عملته أزمة الكورونا هي حفزت الوعي الهائل عند الناشرين اللي كان موجود بالأصل، لكن كان يعني مغطى إلى حد ما أو مخبى، كونه العالم العربي بالأصل بيبيع الكتب المطبوعة، والحياة كانت ماشية بروتين جيد. فمن ناحية الناشر توجه باتجاه كبير الناشر العربي باتجاه الكتاب الإلكتروني، باعتبار الأسواق أصلا
كلها أغلقت في وجهه، إن كان من ناحية المعارض أو من ناحية أمور الشحن أيضا توقفت، وبالتالي ما عند الناشر العربي حل إلا الكتاب الإلكتروني. فتحفز عنده الوعي، لكن هذا الوعي الحقيقة لم يترجم إلى واقع بالشكل المطلوب. بالنسبة للقارئ العربي، القارئ العربي كان بالأصل الحقيقة متوجه إلى الكتاب الإلكتروني، لكن مع الأسف الشديد يعني القارئ العربي بالنسبة الأكبر مع الكتاب الإلكتروني هو الكتاب الإلكتروني المقرصن، وهذا هو الحقيقة الهاجس اللي دائما بشكل مشكلة كبيرة وعقبة كبيرة للناشر العربي. نعم. المعلومات اللي اعطيتنا اياها مهمه جدا استاذ قاسم. هلا يعني احنا ممكن نقول انه التحول اللي الناشرين واصحاب منصات النشر الالكتروني كانوا يتمنوه انه تغيير او اضاءه لتوعيه القراء للكتب الالكترونيه واستعمالها، يمكن ما تحول لمبيعات بس أكثر لقراءة. أنت برأيك كيف ممكن نأخذ الوعي هذا اللي تطور عند القراء ويمكن كمان عند الناشرين ونأخذه لكمان خطوة لقدام، اللي كيف إحنا نحول كمان أو نحول القراءة الإلكترونية لسوق بيع كتب إلكترونية؟ الحقيقة السؤال هو من أهم الأسئلة، لأنه يعني هذا السؤال هو الحل لمشكلة العالم العربي في النشر الإلكتروني كله، فهو من أهم الأسئلة لكن من أصعب الأسئلة في الإجابة. لأنه نحن حتى نحل هذه المشكلة بحاجة إلى تعاون ودعم من جميع القطاعات وأهمها القطاع الحكومي. فمثلا عندك الدول العربية اللي عن يعني حقوق الملكية الفكرية محمية فيها، مثل مثلا الإمارات والسعودية على سبيل المثال، يعني النتائج فيها تعتبر مقبولة جدا بالنسبة للكتاب الإلكتروني، لكن يعني غير كافية، لأنه القرصنة لا تتوقف في مكان. كون القرصنة إلكترونية فهي مفتوحة في هذا الفضاء الإلكتروني عامة. لذلك لازم يكون في جهد وتكاتف جماعي من جميع الجهات، سواء كان من الجهات الحكومية في كل الدول العربية أو من الناشرين، اتحادات الناشرين، إن كان اتحاد الناشرين العرب أو اتحادات الناشرين المحليين، أو والأهم وهو اللاعب الأكبر من كل السيرش انجنز اللي موجودة أونلاين، تتعاون مع الاتحادات والدول لحجب وإيقاف البلاتفورمز، أي المنصات اللي عم تبيع الكتاب أو عم تتداول الكتاب المقرصن. نحن لأنه عنا بالعالم العربي عنا مشكلتين في الكتاب المقرصن. مشكلة منهم هي كتير صعبة، يعني مشكلة أنه معظم القراء اللي بتشتري الكتاب أونلاين أو عفوا بتقرأ أونلاين يعني من الكتب، تحمل الكتاب المقرصن، قد ما يخطر بباله أصلا أن هذا الكتاب غير شرعي وغير نظامي، يعني ما ينتبه أيضا أبدا لهذه الحقيقة. لذلك نحن بحاجة أول مرحلة لرفع مستوى الوعي لدى القارئ، إن كان على المحطات التلفزيونية، إن كان على اليوتيوب، صحيح، أو حتى الأهم في مناهج الدراسة أيضا. يعني احنا الآن في مناهجنا المحلية في سوريا في مناهج جديدة نزلت العام الماضي فيها تلميحات إلى هذا الأمر، يعني إلى شراء كتاب إلكتروني، إلى تحميل كتاب إلكتروني بثمنه. فهذا الجهد الكبير لازم يتكاتف مع بعض لحتى نقدر نوصل لحل يعني أمثل لواقع الكتاب الإلكتروني المقرصن في العالم العربي. أستاذ قاسم، شكرا كثير على هاي الإضاءة المهمة اللي قليل ناس بيعرفوها بالعالم، وكمان ممكن يكون بداية حل لدعوتك إنه كيف ممكن المنصات أو بالأساس منصات البحث وكمان بالتعاون مع اتحاد الناشرين العربي وكمان الناشرين نفسهم وكمان القراء يكونوا واعيين للمشكلة اللي بتهدد سوق النشر، وكيف إحنا ممكن نتطور من خلال النشر الرقمي من خلال دعوتك هاي وإضاءتك اللي كتير مهمة. أنا رح أتحول بعد إذنك لينس وأسأله ينس، مين إن المنصات الأساسية لبيع الكتب الإلكترونية
وبما ان احنا بنعرف بعض وكمان حكينا شوي بهذا الموضوع، كيف بدي اضيف له كمان مقطع، هل امازون خطر على النشر الالكتروني او لا؟ Thank you, Bilal. That's of course a good question, and I think it's a good idea to kind of describe the differences between, for example, the German or the Spanish or another like Western, more mature ebook market, and compare it to the situation in the Arab world, because I think that makes some things very clear. As you mentioned, there are a few strong, very international players that are dominating the space. You mentioned Amazon. Of course, it's a very innovative company driving sales and pushing things forward everywhere. And it's sometimes not easy for publishers and for companies who are delivering products to Amazon to cope with this dominance. But looking at this from a market perspective, I have to say that Amazon certainly has developed the market very strongly over the last 10 years, because they came with a clear idea about digital consumption into the US, UK, and then the German market, and then further European and global markets. And they have a strong idea how to serve the customer and what the customer wants and what technology device or platform is necessary to have a happy customer. Because in the industry, we tend to discuss things from an industry perspective, and we sometimes forget about the customer. The only way a business is becoming successful is that the customer has a strong reason to buy books online and to consume them in a very convenient way. If that is not the case, it's very difficult to sell ebooks and to make the ebook market, as Kassam said, where in a market where everybody has to collaborate. If there is no collaboration and no awareness that the consumer is the central person in this game, it's very difficult to grow the market. And referring to your question, in most mature ebook markets and also in the most fastest growing ebook markets, Amazon is playing the leading role. Then we have also a decent market share of Apple and Google. So the big, well-known US companies that drive digital business all over the globe. And then in Germany, in particular, we have a big alliance of the biggest book retailers in the country. It's the Tolino Alliance. This is a joint effort of the three biggest, and even integrating the independent bookstores, the three biggest booksellers in the market. And they are having the second largest market share after Amazon. So it's quite a special situation in the German market, where Amazon is undoubted the market leader, but then there is Tolino. And then we also have a market area that is libraries. That is also quite relevant, because that is again about collaboration. Of course, you need the public institutions and public money to drive this market. And with public libraries buying books, it is not the biggest chunk, but it's also something between 5 and 10% for every publisher. So there is a significant revenue also coming from public libraries. So in general, I can say about the German market as well that we have still not reached a level where ebooks are equal to print books. Print books are still much bigger. So normally, I would say between 80 and 90% of the revenue from a publishing house is still coming through physical products, and 10 to 20% are coming from digital products. It's varying very much, of course, from category to category, but this is, I would say, just a rule of thumb. And the market is growing. That's something that also happened before the pandemic. So I would say before the pandemic, we had roughly 15-16% growth, and the pandemic was a big boost
and added growth. But it was already after some years of flattening ebook market, we had already seen before the pandemic, we had seen some new dynamics in the digital book space. المعلومات هي مهمة جدا وشكرا لك، خصوصا انه بالنسبة للأرقام اللي بتتعلق بالكتب الورقية، لما كانت التوقعات قبل 5 سنين انه الكتب الإلكترونية هي تكون السوق او جزء من السوق الأكبر. بهذا الجانب من بعد جائحة كورونا، هل تتوقع انه يرجع يتغير السوق، ولا احنا رح نبقى على نفس الأرقام قبل وخلال وبعد جائحة كورونا؟ I can still hear you. اوكي، يمكن في مشكله تقنيه. انا بعيد السؤال كمان مره. الارقام اللي انت اعطيتها كثير مهمه، خصوصا انه الايرادات من الكتب الورقيه لسه الاكبر والاعلى مقارنه بالكتب الالكترونيه. من هذا المبدا من بعد جائحه كورونا، هل تتوقع تغيير جذري او انه راح يكمل نفس اللي كان الحالة اللي كانت قبل الكورونا وراح تكمل بعد الكورونا؟ يعني ما كانش في تأثير للتحولات بين الكتب الورقية والإلكترونية. I'm expecting not a dramatic shift, so the world will not change to digital in a moment. But I think what we could see is that all digital businesses have seen a big boost. So I have seen all publishers focusing more and all retailers focusing more on e-commerce. And let's not forget about e-commerce of physical books, what played a very, very significant role during the pandemic to supply people with books. And this is where probably also Amazon saw more growth, and also the German e-commerce retailers saw more growth. And so let's not forget that digitalization is not ebooks. Digitalization means changes in working culture, in marketing processes, in logistics processes, in efficiency. So there's many areas that have been accelerated now to the pandemic, and I'm expecting a more dynamic growth in the digital sphere across all categories. When I look at audiobooks, for example, I see a very, very big growth. So consumers have adapted to any voice product that can be a podcast or an audiobook. Consumers are buying more online because the stores were closed. So I'm not at all expecting that the situation will go back to where we were before. But also, let's be realistic. It doesn't mean that everything that used to be physical will be digital in the future. But I think it works in our favor, because I think we all understood how important it is to have a diverse setup as a publisher and as a retailer. If you are just focused on one product, like physical books, and you are only focused on selling them through local stores, like I know the situation in the Arab world is sometimes with the book fairs where most of the physical books are being traded. That makes clear that it's just one pillar. If you have more pillars and if you are more diverse, I think that's clearly a better situation for everybody. نعم، ملاحظتك قيمة جدا بتوصيف الرقمنة لسوق الكتب، ومش بالضبط تحديدا الكتب الإلكترونية إلا العملانية لطريقة الشراء ورقمنة تصرفات الزبائن. هاي ملاحظة مهمة جدا. أستاذ قاسم، بدي أسألك، مين هن قراء الكتب الإلكترونية ومين أهمهن، وإذا ممكن تفصلنا بهذا الموضوع بعد إذنك. بالعالم العربي طبعا شريحة القراء تختلف، هي واحدة في العالم العربي وفي كل العالم. يعني عندك القراء اللي هن القراء الأكاديميين الجامعيين اللي هن بالأصل بيتجهوا اتجاه الكتاب الإلكتروني عن طريق
المنصات الجامعيه اللي هن مسجلين فيها، وفي عندك القارئ العادي النورمال ريدر يلي هو اصلا بيتجه للقراءه ان كان الكتاب المطبوع او الكتاب الالكتروني. كان يعني القارئ العربي كان معتاد يشتري من معارض الكتاب او من المكتبات، او تطور باتجاه الكتاب الالكتروني. طبعا القارئ العربي اليوم متطور جدا، وخلينا نقول بشكل واضح متطور اكثر من الناشر العربي. القارئ العربي بيقدر يتعامل مع المنصات، بيقدر يتعامل مع السمارت فونز، مع الأجهزة الذكية، بيعمل داونلود ويتابع بشكل كتير كبير. لكن نحن كناشرين عرب، خلينا نحن يعني نعرف واقعنا بشكل صحيح. نحن بالأصل غير مهيئين كنا للكتاب الإلكتروني. لذلك يعني وقت اجت جائحة كورونا كانت مشكلة كبيرة بالنسبة لنا، كانت تحدي كبير وفرصة ذهبية، لكن بنفس الوقت كانت هي مشكلة، لأنه نحن يعني أنا كناشر عربي غير جاهز للكتاب الإلكتروني. طبعا هذه نتيجة طبيعية، لأن التطور الكتاب في العالم، يعني مثلا الكتاب الإلكتروني في العالم الغربي تطور كنتيجة طبيعية لعالم، يعني سوق كتاب صحي وسليم في العالم الغربي ككتاب مطبوع يعني، ومنصات تبيع أونلاين للكتب المطبوعة وشركات شحن، يعني سيستم كان ماشي بروتين منتظم بالنسبة للكتاب المطبوع، تطور ليصبح كتاب إلكتروني. فهي بيئة صحية سليمة في الغرب نتج عنها تطور سليم وصحيح. لكن بالأصل نحن في العالم العربي بالأصل عندنا مشاكل كتير بالكتاب المطبوع، إن كان مشاكل الشحن أو مشاكل الرقابة في بعض الدول العربية، مشاكل السفر ومعارض الكتاب، جملة من المشاكل في العالم العربي نتج عنها مع الأسف عدم إمكانية للانتقال للكتاب الإلكتروني بالشكل السليم. فالكتاب العربي بالأصل تعرف أستاذ بلال ويعرف الجميع في جزء منه مقرصن في العالم العربي، لكن وقت صار كتاب إلكتروني صارت فرصة القرصنة أكبر، وبالتالي نحن كناشرين. وشكرا لك للجواب المفصل والدقيق اللي عالج عدة أسباب أو عدة نواحي بسوق الكتب العربية الإلكترونية والعادية. بدي أسألك كيف إحنا ممكن نستغل اللي حدث خلال جائحة الكورونا لأنه نطور الكتاب الإلكتروني. إذا ممكن أعطي مثال كيف ما كانت التحولات من كمبيوتر عادي مباشرة لتابلت، وكان في نوع من بالعربي المحكية نطة فوق 10 سنين كاملة. كيف إحنا ممكن نستغل هذا التحول اللي صار لأنه نحكي أحسن مع القراء الكتب الإلكترونية بمساعدة جائحة كورونا؟ أول الحقيقة نكون واقعيين، يعني جائحة كورونا بالنسبة لعالم النشر العربي كان لها تأثيرات إيجابية أيضا، يعني فيها التأثيرات السلبية اللي حكيناها من شوي، يعني حكينا عن تأثيرات سلبية قوية كانت وصادمة في سوق الكتاب العربي. نعم. تعطل معارض كتاب، تعطل الشحن إلى آخره. لكن كان في تأثيرات إيجابية، أهمها أن هي رفعت مستوى الوعي بشكل كبير جدا لدى الناشر العربي لأهمية أهمية أن ينتقل إلى الكتاب الإلكتروني وبشكل سريع وعلى أعلى المستويات. فهو ما حصل حقيقة مع بداية جائحة كورونا، اتحاد الناشرين العرب شكل لجنة خاصة بهذا الموضوع، ومن بداية الجائحة قام اتحاد الناشرين العرب بعدة أعمال خلال هذه اللجنة، أهمها جمع وتواصل مع المنصات التي تبيع الكتاب سواء كان المطبوع أو الكتاب الإلكتروني في العالم العربي، وجمع الداتا خاصة بهذا الموضوع وزود وأرسل هذه الداتا إلى جميع الناشرين العرب من أجل أن الناشر العربي يبدأ يتواصل مع هذه المنصات ويبدأ يحول كتبه إلكترونيا ويبدأ يستثمر هذه الفرصة. إضافة لأنه اتحاد الناشرين العرب قام بعدة ندوات توعوية لكيفية إنتاج الكتاب الإلكتروني، كيفية تسويق الكتاب الإلكتروني، مع مين ممكن يتعامل الناشر العربي
لتسويق كتابه إلكترونيا. فيعني هذا المسار اللي بدأه اتحاد ناشئين العرب لابد أن يدعم ويتابع، وظهر دعم له جيد جدا من خلال عدد من الجهات الرسمية. مثلا من أهمها Spotlights on Rights Program اللي هو أضواء على حقوق النشر من أبو ظبي، واللي هو كان بالأصل قائم على الكتب المطبوعة ويسير كان باتجاه جيد. أضافوا إلى هذا الأمر منذ بداية جائحة كورونا دعم الكتاب الإلكتروني ودعم للكتاب الصوتي. فكانت خطوة كتير جيدة من أبو ظبي باتجاه من خلال أضواء على حقوق النشر. شجعت عدد من الناشرين للمضي أكثر يعني في هذا المجال. فهذه المسارات اللي بدأت بالتعاون مع عدة جهات، منها اتحاد ناشئين العرب، منها بعض الحكومات، منها حتى هيئة الشارقة أيضا. فهذه الخطط وهذه الأعمال لابد أن تتابع، يعني تتابع وبشدة حتى نقدر نستثمر، يعني كي نستثمر هذه النتائج السلبية للجائحة على أعلى وأفضل المستويات. لأنه أنا يعني ما لاحظته حاليا الحقيقة أنه الناشر، نسبة من الناشرين العرب بدأ يشعر بالإحباط. يعني بدأت الناشرين العرب ترجع الطالب بإعادة المعارض الواقعية وإعادة السفر وإعادة الشحن، مع مطالبة مثلا بإجراءات احترازية، لأن الناشر العربي لم يتمكن من هذه القفزة النوعية مع الكتاب الإلكتروني، فبدأ يشعر بشيء من الإحباط وبدأ يرغب في العودة إلى ما كان عليه، مع أنه طبعا الأفضل بكثير أنه لا يحقق القفزة النوعية باتجاه الكتاب الإلكتروني. لذلك يعني أنا ما أراه أنه ندعم هذه المسارات اللي بدأ فيها اتحاد ناشئين العرب وبدأت بها عدد من الجهات، منها أضواء على حقوق النشر، ودعمت وجود ليس فقط الكتاب الإلكتروني، الكتاب الصوتي أيضا العربي. يعني الكتاب الصوتي العربي، الكتاب المسموع، بدأ يظهر له حضور جيد جدا في العالم. فدعم هذه الاتجاهات بيساعدنا لنخطو الخطوة ونستفيد من النتائج الإيجابية لكوفيد 19 على النشر في العالم العربي وسوق الكتاب العربي. نعم، ملاحظتك مهمة جدا، خصوصا أنه هي خطوة استراتيجية، أنه بدل ما نرجع خطوتين لورا، لا إحنا بالعكس الوضع اللي كان لازم يحفزنا أنه نجدد توجهاتنا، وبالعكس إحنا نستثمر أكتر بالتوجه الإلكتروني عشان ممكن يكون هو المستقبل لازدهار سوق الكتب العربية بشكل عام، مش بس الإلكترونية. يانس، بدي أسألك سؤال شوي صعب من ناحية تكنولوجية، وأنا بعرف أنه أنت مختص تكنولوجيا وكمان عندك حب للتكنولوجيا، ومن هذا المبدأ أنت كمان أسست شركة مهمة جدا بالعالم بهذا المجال. إحنا بالسنين القريبة رح نبقى نقرأ الكتب كيف ما إحنا بنقرأها اليوم على أجهزة كمبيوترات شخصية أو هواتف ذكية أو تابلتس. ممكن إحنا نشوف تطور جديد كيف إحنا ممكن نقرأ الكتب، وبالإضافة طبعا للكتب الصوتية. بس من ناحية أجهزة إحنا رح نشوف تطور أو تغيير جذري. First of all, I would like to underline the message that was sent by Kassem before, saying we all need to invest now, because if one thing was clear and easy to understand as a consequence of the pandemic, it is that digital business is not disrupting publishing. It is adding to, giving many qualities to publishing, and it allows us to reach a lot of readers and consumers. And I know about the difficulties, and I know about the challenges in the Arab world. You mentioned piracy and also censorship, and also maybe missing public funding for initiatives. But I can only highly encourage everybody to invest into this and to join forces. It needs a lot of collaboration. It's not only one publisher or one retailer or one player, even not us as a technology company, as you said.
we cannot make this happen. It has been a joint effort of many industry players to make this happen in the more developed markets in terms of ebook business. So and then coming to your question, I think I don't know if that goes too far here, but we've just announced a project that deals with blockchain technology, because I think that the digital infrastructure may change in the future. I'm not sure whether reading is undergoing a drastic change in terms of how we read, because reading has proven to be quite a good thing. You know, books, and also, I mean, physical books, it's still a great product. There's no need to put them away and say they are a product of the past. They still have a pretty good battery time, and they work well. You know, you can take them everywhere. They are mobile, so not a bad product. But if you look at digital books, we have with ebooks, we have not done more than replicating physical books and bringing them into the digital world. So it's not a totally new type of consumption or product. So I think we've been looking for many technology jumps in the last decade, thinking about whether more entertaining digital products with more like animations or like videos integrated, whether this is the future. And it has proven that it's not so much the future, because when you want to watch a movie, you watch a movie, you don't read an ebook with a movie integrated. So I think the book itself works well in the digital space. There's no need to innovate radically on the product. I would encourage everybody to bring the book as it is into ebooks and make this happen first before you think about too crazy innovations within the ebook field. But when we look at how the publishing ecosystem is working today, and when we look at what's possible with, for example, blockchain technology, I think we might discover new products like, for example, a unique book, a collectible, something that you own as a user personally, the first Dan Brown episode of a new book that is assigned to you, and this is somehow documented in the blockchain. I won't go too far here talking about this, but I think we will see innovation. We will see a lot of innovation in the publishing technology ecosystem, but it's not necessarily the way we consume. I would say that reading in the digital space with e-reading devices, with smartphones, and this is different from market to market. There are markets with a higher penetration of smartphone reading. There are markets with a higher penetration of devices that people use to read. So I wouldn't say there is a clear systematic and logic behind it, what works in each market. So I'm a smartphone reader, but I know many people who hate smartphone reading, who use the Kindle or any other Tolino device. So I think it's not the reading itself, it's more like the infrastructure. It's also the way we pay for reading. I think that's a very interesting aspect to look at in the Arab world. In the higher priced markets, subscription services for reading have not succeeded so much. If you compare it to the movie industry, or if you compare it to the music industry with Spotify, you can see subscription services all over the place. It hasn't worked so well for various reasons with reading. But I think subscription is certainly a big chance for the Arab market, the Arabic market, because it gives people access to a lot of content and they can pay for it, and it's not pirated. As mentioned earlier many times, there's still a big fear of piracy among the industry players, and I think the only way around solving this is creating attractive products, like it has happened in the music industry and in the movie industry, that people pay for, even at a lower price point, and you would consider it maybe as too low from a publisher perspective, but as the market grows based on these models, it can make sense for the industry. So
maybe summing up, I'm more excited about the innovation in infrastructure and in business models rather than the way we consume. نعم. أود باختصار لم يبقى كثير من الوقت حوالي 10 دقائق. أود أن نتعلم من تجربة ألمانيا وحضرتك طبعا ببدايات إنتاج الكتب الإلكترونية. أنا متأكد أنه كان في كتب مقرصنة. كيف واجهته وكيف إذا ممكن نقول أنه نجحتوا وتتخطوا قرصنة الكتب بالأساس في مجال محركات البحث؟ I wouldn't say we have overcome the problem of piracy. It's still there, but I have to say we have no choice. If we just sit here and wait for piracy to end without innovating in publishing, it's not going to happen. Piracy won't stop. I think of course, it's a combination of having a very, very attractive offering to the consumer that he's willing to pay for and that he feels there's a value that he can get for the money that is adequate. And also, of course, we need to have the legal side solved. That means I don't know about every copyright solution in the Arab world. I know there may be some strict legal frameworks needed for copyright, and I would say like for a modern copyright, not for a copyright of the past, but for a copyright that works for digital business. And of course, you can go after bigger platforms. At least that's what we've done in Germany, and we have collaborated with other tech and legal law firm companies, and we have gone after the big platforms that have created piracy a lot. So we're people, what you mean with search engines could like just type in the title of a book, find it on a piracy platform and then download it immediately. So it's not gone, but we have bit by bit stopped these platforms to host a lot of content, but it's still there. And I would say, if you ask me honestly, what has worked more, what has had a bigger impact on piracy, it's certainly the better business model for the consumer. And I like the example of the music industry where I worked in earlier in my career. And, you know, everybody had hard disks full of pirated music in the early days of digital music. Do you see anybody with hard disks and music anymore? Not so much. I would say people can usually in many markets afford a subscription a service for music, so you have access in a very high quality, convenient way to music. So I'm not saying that this is the clear path for the publishing industry and it's easy to get there, but thinking about like going after pirates and developing better business, I would rather go for developing better business. نعم. اوكي، جواب مركب. أستاذ قاسم أكيد بتبسم بالنسبة لهذا الموضوع. الإشي الأكيد اللي إحنا ممكن نعترف فيه إنه جائحة الكورونا لم تؤثر على المقرصنين والكتب المقرصنة، ويبدو إنه عند المناعة للفيروس. من هذا المكان ودنا أسألك أستاذ قاسم، كيف ممكن أو كيف أنت شايف السوق الكتب الإلكترونية من بعد الانتهاء من جائحة الكورونا؟ خليني أولا بس أعقب على أمر يمكن يعني ما كان واضح بالحديث السابق للمستر يانز، يمكن يكون وصل بشكل آخر. أنا كنت أقول أنه بعض الناشرين العرب بدأ يشعر بالإحباط ويرغب في العودة إلى ما كان عليه، لكن أنا طبعا أنصح كل الناشرين العرب بالمتابعة الحثيثة يعني مع الكتاب الإلكتروني والمزيد من الاستثمارات بالكتاب الإلكتروني، يعني invest more on ebooks. فأنا بس حبيت أوضح هاي النقطة لحتى ما نرجع نحن لخطوات للخلف. هذا أمر. الأمر الآخر خليني كمان أعقب على نقطة مهمة جدا أشار إليها مستر يانز،
في تغلبهم على موضوع الفيروسي القرصنة الفيروسي هم ما انتظروا لحتى تنتهي مشكلة القرصنة ليشتغلوا. فنحن في عنا مشكلة الحقيقة كبيرة لدى عدد من الناشرين العرب لا يجرؤ على إتاحة المحتوى الخاص به أونلاين والتعامل مع منصات بيع أونلاين خشية من أن يعني تقرصن كتبه ويتم تداولها بشكل غير شرعي. طبعا هذه الخشية في غير مكانها، لأن المقرصنين مو بس عندهم مناعة ضد كورونا، عندهم أساليب كتير قوية بيقدروا يحصلوا على الكونتنت لو ما كنت حاطه أنا أونلاين. فأنا أول خطوة لازم نساويها نحن الناشرين العرب أنه نتيح الكونتنت اللي عنا بشكل شرعي مع منصات تبيع أونلاين، نتيح هذه الكونتنت الإلكتروني بشكل إلكتروني لحتى تكون موجودة على الأقل، وبالتالي القارئ ما يكون عنده حجة إنه أنا بحاجة لهذا الكتاب لكن غير متاح إلا مقرصن. فنحن الخطوة الأولى لابد للناشرين العرب من تجاوز مخاوفهم وإتاحة كتبهم بشكل إلكتروني على أوسع نطاق. هذه أول خطوة في التغلب على القرصنة يعني، وإتاحة الكتاب يعني أول خطوة ليكون الكتاب العربي الإلكتروني بشكله الطبيعي. نعم. وأنا الحقيقة اللي شايفه بعد كوفيد 19 بعد جائحة كورونا، أنا اللي شايف أنه رح يكون في قفزة كبيرة جدا في العالم العربي مع الكتاب الإلكتروني، والكتاب الإلكتروني المعافى السليم وليس المقرصن. طبعا سبب هذه الرؤية ليس فقط يعني أمل في القادم، لكن هذا السبب أنه في عدد من الناشرين الآن أصبح مؤهل بشكل كبير للنشر الإلكتروني. هذا أمر. في عدد من الدول الغربية أصلا بدأت تدعم المحتوى العربي الإلكتروني، يعني منصة مثلا كتاب صوتي، الكتاب العربي الصوتي هي في السويد وليس في العالم العربي. وبالتالي هذه يعني الدول الغربية خبرتها عالية جدا في هذا الأمر، خبرة كبيرة بدأت يعني توظف هذه الخبرات لصالح العالم العربي، وبدأنا نحن نستفيد من هذه الخبرات من خلال أيضا البرامج الداعمة اللي عم تكون جسر وصل بين الناشرين العرب وبين هذه الجهات. أنا ما أراه أنه سيكون هنالك ازدهار للكتاب العربي الإلكتروني، وتصور يعني الرؤية قريبة ليست بعيدة، لأن التحضير اللي صار يعني للكتاب العربي الإلكتروني كان تحضير جيد جدا، وبدأ الناشر العربي يشعر بأهميته ويشعر بكم من الحلول التي أصبحت متاحة بين يديه الآن بوجود الكتاب الإلكتروني. وحقيقة يعني نحن أظن يصعب أن نعود إلى ما كنا عليه، يعني الكتاب الإلكتروني اليوم حفز لدينا أهمية العالم الافتراضي، فنحن من الصعب جدا أن نعود خطوات للوراء، لابد أن نتابع للأمام. فأنا يعني ما أرى أنه القادم بالنسبة للكتاب العربي الإلكتروني سيكون إن شاء الله يعني مثمر ومجدي بشكل كبير. وعندي يعني أمل كبير أن يكون في تعاون بين المنصات الضخمة العالمية اللي عم تشتغل على الكتاب الإلكتروني في العالم الغربي، لكن يكون في تبني للكتاب العربي معها. يعني مثلا مستر يانز من بوك واير، لا أدري إذا كان يدعمون الكتاب العربي ويسوقون للكتاب العربي، إذا كان مثلا مثل هذه المنصات أمازون بدأت تعمل على الكتاب العربي بشكل أيضا يعتبر جيد. فإذا أضيف يعني هذه الخبرات تبنت الكتاب العربي، نستطيع بشكل يعني سريع تجاوز كل هذه العقبات الحقيقة الصعبة بوجهنا، لكن تجاوزها بيكون أسهل وأيسر. نعم، أنا كتير بتشكر توجهك الإيجابي اللي مبني على دراستي وتوقعات، ومع كمان عنوان. الساعة مرقت بسرعة كبيرة، أنا بطلب منكم تلخيص للي حكيناه، وطبعا إذا أنتم حابين كمان ترسلوا أي ملاحظة أو دعوة للمشاهدين والمستمعين من فضلكم يعني حضرتك أستاذ قاسم وكمان أستاذ يانس في نصف دقيقة لننهي هذه الندوة القيمة. تفضلوا.
أنا الحقيقة بس بحب أرجع أوجه الناشرين العرب للاهتمام أكثر بالتوجه للكتاب الإلكتروني والكتاب الصوتي. والحقيقة السؤال اللي حضرتك سألته لمستر يانز قبل شوي سؤال بيطلع لمستقبل كتير كتير مهم. فنحن أنا بحب وجه نصيحة للناشرين العرب، مو بس الآن يتجهوا باتجاه الكتاب الإلكتروني، يكونوا جاهزين لأي شيء جديد تكنولوجي رح يظهر بعدين يمكن نحن ما بنعرف شو هو، لكن لازم نكون نحن جاهزين له حتى ما يستثمروا أحد ثاني بشكل غير سليم غير شرعي، حتى ما تضيع جهودنا نحن الناشرين العرب. فنحن لازم نكون ليس فقط مواكبين للمرحلة اللي نحن فيها، لازم نكون حتى سابقين عصرنا بالنسبة للكتاب عموما، إن كان كتاب مطبوع أو إلكتروني أو ربما أي شكل جديد راح يكون للكتاب، لو الليكويد كونتنت اللي نسموه المحتوى السائل اللي نحن بنملكه. وبحب الفت نظر بسيطة لنقطة مهمة من اختصاصي كونه أنا مدير الISBN. للناشرين اللي معنا حاضرين، الكتاب الإلكتروني بياخذ ترقيم جديد، ليس نفس الترقيم الخاص بالكتاب المطبوع. في عدد من الناشرين الآن بدأ ينتج كتب إلكترونية، فهو اللي عم يساويه عم يستخدم الترقيم الISBN نفسه للكتاب المطبوع للكتاب الإلكتروني. طبعا هذا خطأ شائع، الكتاب الإلكتروني بياخذ ترقيم جديد لأنه شكل جديد من الكتاب. شكرا أستاذ قاسم. تفضل أستاذ يانس. Well, I think you have already mentioned the most important part of what I wanted to say, Kasam. I think I appreciate very much how much you embrace the future, and I remember well our earlier sessions many years ago where we have already been discussing the situation, and I know it's very challenging, but I think there's a huge potential. I already, when I was visiting the Arab world years ago, I saw many great entrepreneurs, I saw great publishers and great content being created. And I think bringing this great content to consumers is really the main challenge and the main task of the publishing industry. If the publishing industry together, and I mean retailers, publishers, authors all together, if they are not able to create an ecosystem with digital products that works for the consumers, there will be a big problem in the future, because there are other ecosystems with content creators, self-publishers, and the good content will find its way to the consumer somehow. So it's really the task of the professional players in the industry not to complain about what is happening. And I know it's difficult, I'm not saying it's easy, but I think the challenge for us as professionals is to find solutions. So I would really advise you to come together for conferences again after the pandemic, sit together, discuss, debate, and see how infrastructure and how support from politicians can be gained to develop the business further. And you have some blueprints, of course, different conditions in other markets, but you have some blueprints from markets where things have developed, not exploded, nowhere exploded, but I think if you are not on the way, you don't have a ground to stand on for the next level of digital publishing. And I used to say many times the digitalization of the publishing industry, from my perspective, has just begun. Copying books into the digital world was the first step. But I think we will see many stages ahead, and I can encourage everybody to embrace it. It is becoming a business. It is not just a side effect. مثير جدا. شكرا أستاذ يانس، شكرا أستاذ قاسم. أنهيتم بعبارات مجدية عملية ممكن كلنا أن نستفيد منها. لا يمكن أن أتمنى أكثر من ندوة قيمة عملية مع تصورات، مع استراتيجيات ممكن أن نفعلها إذا كان من القراء أو أصحاب المنصات أو الناشرين أو حتى الشركات والحكومات اللي ممكن تدعم نصائحكم القيمة. أنا بحب أتشكركم
شرفتونا بالجناح الألماني في معرض الكتاب أبو ظبي. نتمنى أن يكون لقاءات أخرى. طبعا نتمنى السلام للجميع، سلام لفلسطين وسوريا ولكل العالم ولكل الشعوب، أن نعبر هذه الجائحة. وطبعا نتمنى أن نلتقي قريبا في فرانكفورت بمعرض الكتاب وكأنه لم تكن جائحة، ولكن مع تطور الكتاب الإلكتروني بنصائحكم. مرة أخرى أتشكركم الجناح الألماني في معرض أبو ظبي، وطبعا نتشكر استضافة معرض أبو ظبي ودولة الإمارات على هذه الفرصة. نتمنى لكم السلامة وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا أستاذ بلال، شكرا مسيانز. الشكر موصول لإدارة معرض أبو ظبي والجناح الألماني وكل من كان معنا. شكرا جزيلا.